هم زين لقيت اكل، انا جوعانة. ولد جوية طيني برجر، انا جوعانة. ولك شعيل ترى هيك ما تصير، بالعباس هاي ما ضرب. لا ولد جوية لا تذبينها، رحمن ربك لا تذبينها، حياتي تموت هنا البيت. جوية رحمن ربك لا تذبينها، جوية وش تضحكين عليها جوية؟ انا شعيط تضحكين عليها جوية؟ ولك شعيط ما اعطيها لو تموت. خوش زين جوية جتنا خطة خلنا اقول لك بيها. زين ليش ما نتقاسمها سوية؟ ها اي خوش يلا هاك نص لك ونص لي. بويا طعم خيالي يا شباب. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة. ولد جوية شردي، انا راح اشرد. اجاك ويضم احنا طقنا واشرد. اشرد اخوي عامر، اركض اركض. ولد جوية وين تروحين مني؟ اليوم اكتلك اكتلك. ولك تعال كويضم، شنو انت تركض وراء جوية؟ انت شنو بخير؟ تخوز زلمة ولك. ابوي هذا شنو هذا؟ هذا شعيط. بس دقيقة شعيط، بس انا نصور قبل يا موتن. اخ والله انا اشوف الصورة، انا اصور روحي بعد. اعطيني انا اصور روحي، بس انت تصور. ناخذه واشرد. اشرد اخوي عامر اشرد. ولك وين تروح؟ اركض اركض.